تعالوا اهلا بيكم معانا نشوف الايه السؤال ده مع بعض. 56 years old man comes to the clinic لايه؟ جاي الكلينيك فيفر، عنده فيفر، persistent cough وهيموبتسيس وفاول smelling purulent sputum، ريحته سيئه وسبيورولنت وفي element of cyanosis. ها الاعراض دي كلها موجوده لمده اسبوع تقريبا عنده for the past week. عنده 56. He had similar symptoms with sinusitis 2 months ago. هو شوفوا لما لقى انا فيفر وكاف وسبيوتم كتير فاول سميلينج، افكر في حاجه من السبيوراتيف ايه لانج سيندرومز، زي مثلا ايه لانج ابسيس، برونكايكتسيس، انفكتد سيستيك لانج الى اخره. ومعاه هيموبتسيس كمان، ده يمشي طبعا مع ايه احتمالات ايه سبيوراتيف لانج سيندروم، ومن اشهرها طبعا ايه البرونكايكتسيس. اللي خلينا نتوجه للبرونكيكس لما بيقول ساينوسايتس دي 2 مانث اجو، ان من احد اسباب البريديسبوزنج فاكتورز للبرونكيكتسيس اللي هو الايموتايل سيليا سيندروم، السيليا اللي هي ما بتشتغلش كويس، يقوم يحصل في برونكيكتسيس لان السيليا في البرونكاي بتبقى مش شغاله كويس، فيحصل انفكشنز وتبدا تدمج الوول اوف ذا برونكاي، تدايليت، يحصل فيها سابيوريشن وتبدا تعمل الايه البرونكايتيك تشينجز ايه في اللنجز بتبان في الاكس راي. وفي هذه الحاله ممكن نلاقي معاها ايه ساينوسايتس، لان السيلياري فانكشن ايه في الساينسز برضو مش شغاله، فتلاقيها بريديسبوزنج فاكتور ليها. والاورجانيزم حتى من الساينس ممكن كمان يكونتريبيوت ايه لانه يوصل لللنج سموير انذر، ويبدا ايه من خلال التراكيه والبرونكاي ممكن يزاجريفيت الايه كونديشن. ولكن ايموتايل سيليا سندروم توضع في الاعتبار لما يقول لي حته ايه ساينوسايتس دي، ان السيليا مش شغاله كويس، وبالتالي عنده ساينوسايتس بتجيله، وبيجيله برونكايكتسيس عشان البرونكاي مش عارفه تريموف السكريشن، يحصل انفكشن وكرونيك دامج للبرونكيال وول وبرونكايكتسيس في النهايه. العيان ده عنده 5 year history of smoking، كمان بيشرب سجاير فوق كل ده، تصوروا بقى. Per examination shows low grade fever، ده يمشي جدا مع برونكايتس، ما بتبقاش لو ابسس مقفول يدي هاي جريد فيفر، لكن البرونكايتس عشان مفتوحه وبتصفر بتبقى لو جريد ايه فيفر and wheezes وكراكلز in both lungs. وجود ويزس تمشي مع البرونكايكس عشان البرونكاي فيها انفلاميشن وصديد واوبستراكتد، وكراكلز موجوده برضو نتيجه الايه الاير وهو بيعدي على الانفليمد ايه تيشو اللي فيه السكريشنز والبرونكاي، كل دي ايه ولوكال ارياز اوف كولابس بتحصل في الالفيلاي وانفكشنز، كل دي ممكن تديني ايه كراكلز في مناطق اللي فيها برونكايكتسز والالفيلاي الانفكتد حواليها. Chest X-ray reveals basal honeycomb appearance on each side of the lungs. يبقى في basal honeycomb appearance كمان، ده خلاص يعني حالة برونكايكتسس يقينية. What is the most likely diagnosis؟ هي اتكتبت غلط. What is the most likely diagnosis؟ اللي هنا طبعا ما فيش مجال للمناقشه، ان احنا بنتكلم زي ما قلت في حاله ايه برونكايكتسس. من الاعراض دي من السبيورتيف سيندروم اللي موجوده كميات عاليه من الفاول سميلينج سبيوتم، اللو جريد فيفر، وجود هيموبتسيس، ساينوسايتس تمشي مع التشخيص، هونيكومب ابييرنس في اللنج، كل دي ايه برونكايكتسس. These patients likely to have bronchiectasis، واتفقنا عليها predisposing factor ليها مهم قوي ان احنا نعرفها، ودي هنا ادي ايه هونيكومب ابييرنسز ايه في اللنج وبيزل برونكايكتسس، دي التيبيكال، لكن ممكن تيجي في اماكن اخرى. والسيت سكان برضو من الحاجات الرائعه النهارده في تشخيص الايه البرونكايتيك تشينجز ايه في البرونكاي والدايلاتيشنز، ووجود البرونكايكتسس ممكن يبان في السي تي، حلو قوي. مهم قوي اي حاله برونكايكتسس ان انا افكر ايه البريديسبوزنج فاكتورز بتاعتها. في ممكن اي كونديشن زي الاميون ديفيشنسي تعمل كرونيك انفكشنز في اللنج، لان الاميون سيستم ضعيف، فاللنج انفكشنز المتتاليه تدامج البرونكيال وول وتبدا يبهوأ ويضعف ويحصل ايه البرونكايكتاسيس، وتبدا ايه يحصل السكريشن تتجمع ويحصل مور انفكشنز فيها، وده اللي بيعمل لي سبيورتيف سندروم. سيلياري ديسفانكشن وقلناها، اللي وجود الساينوسايتس يقول لي فيه
اموتايل سيليا سندروم او حاجه مخليه السيليا مش عارفه تتحرك، ودول بيبقى معاهم ساعات ازوسبيرميا. نتيجه كده تلاقي ساينوسايتس وازوسبيرميا وبرونكايكتسز اسوشيشنز ليها علاقه بالايه، بالسيلياري فانكشن من الساينسز للبرونكاي للسبيرم. لو هي ديفكتيف ممكن دي كلها بتدي ايه، اعراض تيجي في نفس العيان. سيستيك فايبروزس مفيش اشهر منه السيستيك فايبروزس، الدامج في اللنج والبرونكاي رهيب وبيعمل برونكايكتسس جامده جدا. الالرجيك برونكوبالمونري اسبرجيلوزس دي مش فانجل، دي رياكشن، خدوا بالكم ايه لفانجس، فهي الرجيك برونكوبالمونري، ودي مشهور معاها الفانجس بيجي يوجوالي في الايبكس بتاع اللنج، فتلاقي ايبيكال ديستريبيوشن، يعني دي بيزل لكن لو الرجيك برونكوبالمونري اسبرجيلوز عامله البرونكايكتسز هتلاقيه ايه ايبيكال هنا اهوت. فكل دي حاجات ايه توضع في اعتبارنا كبريديسبوزنج فاكتورز للبرونكايكتس وتتسال somewhere or another، ولكن هي معلومات essential vital انها لازم تتعرف. ان الاميون ديفيشنسي، السيليار ديسفانكشن، السيستيك فايبروزس، الرجيك برونكوبالمونري اسبيريشن، كل دول كان بريديسبوز لايه، لحاله برونكايكتسز، ولسه شايفين ايه حاله منها دلوقتي.